كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جليل البرهان فخيم الإثم عزيز العلم وسيع الحلم كثير الغفران. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء يمين الإحسان سريع الحساب شديد العقاب عليم العذاب عزيز السلطان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. المبعوث إلى الأسود والأحمر والمنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد يا أيها المسلمون أيها الموحدون قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون أيها الموحدون اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. يا أيها المسلمون أيها الموحدون لا تشركوا بالله شيئا. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد إن الشرك لظلم عظيم. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. أيها الموحدون أيها المسلمون قال الله تبارك وتعالى لنبي صلى الله عليه وسلم لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون أيها الموحدون عليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد من يطع الرسول فقد أطاع الله. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب. الحمد لله. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر
أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون أيها الموحدون، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما هي الأضاحي؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي سنة أبيكم إبراهيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، في كشمير وفلسطين خصوصا في غزة. اللهم انصرهم نصرا معزرا. اللهم انصر إخوان المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم. اللهم احفظ ديارهم وأموالهم وأولادهم. اللهم احفظهم. اللهم انصرهم نصرا معزرا. اللهم أيدهم تأييدا كاملا. اللهم افتح لهم فتحا مبينا وبزدهم. اللهم اهزم الكفر والكافرين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اهلك الهنود واليهود وأمريكا وإسرائيل وحواريهم الذين أخرجوا عبادك من ديارهم وظلموا عليهم وقتلوا نساءهم وصبيانهم. اللهم شدد شملهم. اللهم انزل عليهم عذابا من السماء والأرض. اللهم انزل عليهم عذابا من السماء والأرض. اللهم شدد شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم وخالف بين كلمتهم وأنزل بهم بعثك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. يا خير الناصرين انصرنا في أمور كلنا في ديننا ودنيانا. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا كلها. يا مسهل المشكلات سهل مشكلاتنا كلها. يا دافع البليات ادفع بلياتنا كلها. يا شافي الأمراض اشفنا اشف مرضانا مرضى المسلمين شفاء كاملا عاجلا مستمرا. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق
رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأزواجنا وأمهاتنا من النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا وممات. لا إله إلا أنت سبحانك ما عبدناك حق عبادتك ولا شكرناك حق شكرك ولا قدرناك حق قدرك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين إنا كنا من الظالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولآبائنا ولأمهاتنا مغفرة تامة كاملة. اللهم ادخلهم الجنة جنة الفردوس وألحقهم بالصالحين وبالرفيق الأعلى. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم أدخلنا جنة الفردوس مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اجعلنا منهم اللهم اجعلنا منهم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. बहुत बहुत मुबारक हो जी आप सबको।